قد تستهين بالشخير ولا تعرف أنه ينذر باحتمالية الموت المفاجئ أثناء النوم. هل الشخير يسيطر على حياتك؟ الشخير ليس مجرد إزعاج، بل قد يؤثر على صحتك، نومك، وعلاقتك مع من حولك. جهاز إنتيك لتوسيع فتحات الأنف يمنحك تدفق هوائي مثالياً بفضل تصميمه المبتكر والحاصل على براءة اختراع. ومع مشبك الأنف الطبي ستتمتع براحة استثنائية ونوم صحي بلا انقطاع. منتجان يعملان معاً للتخلص من الشخير وتحسين جودة نومك بشكل ملحوظ. لا تدع الشخير يسيطر على حياتك. سارع بزيارة متجرنا الآن وابدأ رحلتك نحو نوم هادئ ومريح. اطلب الآن.